تعالوا افرجكم على القارورات بتاعة المية. انا بقصها وبجيب فيها طمي زي ما انتوا شايفين كده، وبحط فيها الزرع بتاعي وبيديني شكل لطيف زي ما انتوا شايفين كده. نستغل كده القارورات ونعملها زينة في البيت ونزرع فيها. دي قارورة تانية زي ما انتوا شايفين كده، برضو انا زرعة فيها الريحان. على فكرة كل النباتات العطرية بتاعتي انا بزرعها بنفسي زي ما انتوا شايفين، ودي الجنينة بتاعتي. يعني الحاجة الأخيرة بقى اللي أنا عايزة أقول لكم عليها إن دي شتلة طماطم. طبعا يا مصريين انتوا عارفين سعر الطماطم دلوقتي عاملة ازاي، بس طبعا دي تاني تجربة ليا. كل اللي أنا بعمله، وده كمان نعناع، كل الحاجات العطرية أنا بزرعها بنفسي. أوكي. الطماطم دي أنا كل اللي أنا عملته إيه، جبت طماطماية واحدة قطعتها شرايح ودفنتها في التربة، طلعت بالشكل ده. دي تاني تجربة ليا بصراحة. طبعا يعني هو مش محصول، بس شيء لطيف.